نهاركم زين، نهاركم زين، نهاركم زين، نهاركم زين، نهاركم زين، نهاركم زين. الساعة تشير إلى ثمانية غير درجين متاع الصباح. الرحلة باش تبدأ من مطار براتيسلافا الدولي اتجاها إلى مطار مالطا الدولي. تحسوني بديت نقرب ل la Tunisie، بديت بالرسمي بديت. أنا ظهر لي باش نروح la Tunisie في حرق، باش نحرق apparemment من مالطا. حبيبي، what's going on حبيبي؟ What's going on؟ What's going on حبيبي؟ باش نروح apparemment la Tunisie في حرقه. الغرض من الرحلة هذه أكيد ننوركم بالأسعار تاع البلاد اللي باش نمشيو لها ديما في كل vlog. ان شاء الله الساعة تستمتعوا بال vlog هذايا. هذايا vlog زاد كيف كيف spécial، ماهوش مع اللحيرة كهو، هذايا vlog مع العائلة الكل، مع الزغزغ، هازين الزغزغ. الرحلة إلى مالطا، ماشيين باش نتخلعوا غاديكا مادام خويا سلوفاكيا وبراتيسلافا المطر خيتين من السماء 24 ساعة. بالنسبة لمالطا دخلت القلبي قبل ما ندخل لها، على خاطر سمعت اللي مالطا فيها شبه كبير على الاخر على الاخر la Tunisie، من ناحية اللغه، من ناحية الماكله، من ناحية l'entourage، من ناحية البنية التحت. Bon، البنية التحتية متاكد اللي هي خير من تونس، لكن بحوراتها وكذا تحس روحك معناها في تونس، و en plus زاد قريبه لتونس وتشم ريحه البلاد من مالطا. Donc ما فماش علاش اني نروح la Tunisie، هاني باش نمشي لمالطا باش نشوف la Tunisie من مالطا ونشم ريحه la Tunisie من مالطا. Sinon شباب، ما تنساوش دعمكم للفيديو هذايا ب j'aime كالعاده، هذاك الدعم الوحيد اللي نستحقوه منكم. وباش ننوركم في ال vlog هذايا، bon مانيش باش نحكي على الحلقة هذيا على خاطر باش نعمل حلقات اخرين، لكن باش ننوركم بالبلاد هذيا وننصحكم تمشيوا لها والا لا. فما حاجة لازمني نحكيها لكم من توا قبل ما نوصل غاديكا، اللي في مالطا يسوقوا من الشيرة اليمين. اي نعم، يسوقوا من الشيرة اليمين، عندهم volant في الشيرة اليمين. So ما غير ما نضيع وقت، خلينا نمشي نكمل نشرب القهوة متاعي و see you في مالطا يا boy. سلام عليكم. مرحبا بكم في مالطا، بلدي الثاني. اي نعم، بلدي الثاني، يا قريب راني la Tunisie. هذا المطار متاع مالطا. حاليا نستناو في السيد باش يجيب لنا الكرهبة. حبيت juste نذكركم بالنسبة للعباد اللي ما عمرهم ما مشاو لمالطا والا يخموا باش انهم يمشيوا لمالطا، ولا ممكن بعد ال vlog هذايا باش يقرروا انهم يعديوا العطلة نتاعهم في مالطا. في مالطا راك تسوق على اليمين، ال volant نتاعهم على اليمين، l'adapteur نتاع ال chargeur ولا ال prise ماهوش كيما اللي عندنا نحن في سلوفاكيا، عندهم adapteur نتاع الانجليز. Donc قبل ما تجي لهنا حضر روحك صاحبي، ماذا بيك تاخذ adapteur نتاع الانجليز، واعرف اللي انت راك باش تسوق من الشيره اليمين. بعد ما تجي الكرهبه، بالنسبة للكرهبه تكلفت 260 اورو جمعه كامله، من نهار الاربعاء حتى كش لنهار الاربعاء. ما فماش واحد ضمد، خلصنا juste عربون 70 اورو قبل ما نجيو. Sinon بعد ما تجي السيارة باش نمشيو للمول ناخذوا ال adapteur الكل واحد، ومن بعد نتعداو لل Airbnb نتاعنا اللي هي في جزيرة اخرى اسمها جوزو. مانيش باش نبقاو لهنا في مالطا centre، باش نمشيو لجزيرة اخرى اسمها جوزو، يعني ال Airbnb نتاعنا في جوزو. باش ناخذوا البطاح اول ما نوصل غاديك باش نوريكم الدويره. ايا see you في الدويره. انطلاق الرحلة متاعنا، البابور خرج. لحظة خلينا ندور لكم. هذا هو المنظر كيما تراو، مزيانه والله، مزيان، مزيانه على الاخر. زاد تفرج الماء turquoise turquoise، ونحن ماشيين للجزيرة هذيك اللي مقابلتنا. Déjà البابور هذاك كان مكتوب عليه Gozo Channel Line، déjà هذاك جاي من الجزيرة هذيك، احنا ماشيين غاديك. الحاجة الوحيدة اللي تستناوها مني في الحلقة متاع اليوم هي باش نعمل بيكم دورة في الدار اللي كريناها، على خاطر الدار اللي كريناها غالية شوية، 7 أيام تكلفوا 1100 أورو، لكن كي جيت تحسبها 1100 أورو دار كبيرة ومزيانة، زوز شنابر وصالة وبيت بانو. Bon، هو كل بيت فيها بيت بانو متاعها، يعني بالرسمي حاجة لوكس. تتكلف أقل برشا من مرويحة لتونس، وتتكلف حتى أقل من. اوتيل في تونس، على خاطر الوتله في تونس توا كي جيت نشوف فيهم في سلوفاكيا، l'hôtel المزمر معلم ب 1200 l'hôtel. Bon، 14 يوم all inclusive، لكن quand même لهنا يا خويا تنجم تعمل اللي تحب عليه، تدور، تتفرهد، تمشي للبحورات، ما ماكش مربوط بوتيل معين. نحس التربوشه نتاعي باش تطير، لحظة بركة شباب. Parquer الكرهبة لهنا باليمين، 10 على 10، 10 على 10 صاحبي. كرهبة باليمين باركيتها لهنا. Volant، تفرج ال volant وين، شوف ال volant وين، شفت ال volant وين صديقي؟ هوك ال volant على اليمين صاحبي. توا نمشيو خويا للدار، نعمل بكم tour في الدار، نوريكم الدار. اكتبوا لي في commentaire تستحق السوم هذايا والا لا. 1100 7 ايام. نبداو على بركة الله. شعنا لهنا؟ بيت البانو، عندنا مراية كبيرة لهنا تبارك الله، lavabo كبير هنا، douche، douche زادا كيف كيف مزيان، مزيانة البلاصة مزيانة، حتى كي تعمل خخوت تشيخ عليه. هذيا بيت نوم، هذيا apparemment بيت نوم متاع الصغار. Normalement لهنا راه فما تلفزيون، اما اهم حاجة اللي فما climatiseur. لهنا شنيا عنا؟ اوه اوه، لهنا خويا عنا بيت بانو اخرى، يعني عنا دوش غاديكا وعنا بيت بانو لهنا وعنا مراية كبيرة. شعلينا فيه، شعلينا فيه. لهنا عندك garde-robe تحط الدبش متاعك لهنا. لهنا الجاكوزي، ها هو الجاكوزي، بركون كبير على الاخر. خليني نوريكم بالله ال vue، تبارك الله تبارك الله على ال vue، تبارك الله على ال vue، ما شاء الله. هذا الكياس لهنا، الحومه، البلاصة على فكرة اسمها الناظور شباب، احنا توا في الناظور. نتعداو للبيت اللي من بعده. اوه يا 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 يا، ما هذا يا معلم؟ ما هذا؟ ما هذا يا معلم؟ ما هذا؟ طلعت كبيرة على الاخر الدار، يا طلعت كبيرة يا معلم الدار، ما في باليش بها هكايا. هذيا بيت النوم، هذايا ce qui est sûr هذايا بيت النوم، عندك climatiseur غاديك، عندك لهنا وين تعلق البيجاما متاعك والفازات والدنيا جملة، عندك طاولة لهنا تحط فيها قلاسنك وقلاستاتك والدنيا متاعك جملة. برجولية الفرش حاجة créative على الاخر، الفرش عجبني انا، الفرش حاجة créative على الاخر. باليتات. مشيو للكوجينة. الكوجينة برجولية كبيرة، برجولية الكوجينة كبيرة، تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله. خمسة وخميس، 1100 اورو، من الاخر وعلى الاخر، worth it على الاخر على الاخر على الاخر على الاخر. هذيا بيت الصاله، مانيش عارف شبيها الكاميرا كلها واحله من قبيليكا هي الفوق تصور. هذيا بيت الصاله، عندك طاولة غاديكا وراء الصاله، عندك طاولة زيد لهنا في الكوجينه، لكن ال couleur نتاع الكوجينه انا عاجبني على الاخر. عندك بالكون اخر لهنا، نحل لكم البالكون لحظه. وهكا نكون وصلنا لاخر الحلقة متاعنا شباب. ان شاء الله تكون عجبتكم الحلقه، ان شاء الله تكون عجبتكم الدار. كان جيتوا في بلاصتي اكتبوا لي شنو هي الحاجة اللي ما عجبتكمش في الدار هذيا. انا واحد من الناس نعطيها 10 على 10، 1100 worth it على الاخر على الاخر. دار كبيره، 80 mètres carrés، زوز براكن كبار، واحد فيهم فيه جاكوزي، البيت النوم فيها بيت بان وبلاصه كما نقولوا نحن متاع تبدل الدبش متاعك وتحط الدبش متاعك. الكوجينه كبيرة ومزيانه على الاخر، moderne على الاخر، quatrième étage. ال vue كيف كيف مزيانه على الاخر. Bon، لهنا ما فماش vue هكا دمعه وبحر وكذا وكذا، من غاديك في بيت النوم فما vue مش normal. المهم كان خويا فما شكون عنده programme في المستقبل ولا حتى في المستقبل القريب، معناها جمعه اخرى، جمعتين اخرين، وتفرج في الحلقة هذيا وركبت له مثلا باش يمشي لبلاصه مالطا، ننصحك صاحبي بمالطا. تخلص راك اقل من تونس، والله تخلص اقل من تونس. Billet لتونس بركه، billet بركة لتونس 570، وما عادش قاعد، مانيش قاعد حتى نعمل في recherche نتاع نشوف ال billet قداش مرويحه لتونس. لكن ننصحك انك في بلاصة ما تروح لتونس، برا امشي خويا الكرواتيا، امشي لمايوركا، امشي المالتا، امشي لليونان، surtout اليونان. اليونان راي بلاد تعشق، راي حاجة ماهيش عاديه. انا مشيت الكورفو، مازالوا فما جزر اخرين ما مشيت لهمش. نقرا ساعات في الكومنتات يكتبوا لي برا امشي كذا، برا امشي كذا. ان شاء الله في المستقبل باش نمشي لهم، كيما زاكينتوس، كيما سانتوريني، برشا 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 بلايص برشا. يا ودي تونس راهو مصروف، تونس ماهيش خلاعة، راهي مصروف. راك تمشي لتونس راك تصرف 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 تصرف، راك بالعوا صباح بالعوا في الليل، دي تعديها 24 ساعة بيلع. وهذيك هي السياحة متاع تونس، تحب ولا تكره. نحكيو على سياحة داخلية وإلا سياحة خارجية. المهم ما نحبش نطول في الكلام. ان شاء الله تكون عجبتكم الحلقة هذيا. كان فما شكون intéressé خويا، تنجم تحط commentaire، تنجم تبعث لي message، نجم نعطيك information اكثر. وكهو، sinon تو ما بقى لي كان نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشوفكم في حلقة جديده. الكعبوره هو معايا، الكعبوره بجنبي. Say عسلامة. عسلامة. Speak in English, speak in English. Hi. Where we are now? Malta. What we are going to do in Malta? We are going for a vacation and we are going for swim. First we will go to shop to buy for charging. Charging? Yeah. Ah, yeah. Let's tell them about the port. They have different port for chargers. Yeah, we need new port because we have from Slovakia port. And we have other port 1010. Yeah. We have It's to like buy English one, yeah. Yeah, we have to buy new one. معلم راهو بال anglais، معلم راهو. اخزر له حبايب، اخزر لك فاش مستكوز. Give me one bomboclaat. Bomboclaat. Oh, a good one. Give me a good one. Bomboclaat. Give me a Jamaican bomboclaat. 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 Pisiaman.